الصين وأمريكا قد يصلون إلى نقطة اللا عودة في منطقة المحيط الهادئ وقارة آسيا بعد التصعيدات الأخيرة في المنطقة، حيث هنالك جزيرة بركانية صغيرة قبالة الساحل الجنوبي لدولة اليابان تسمى ماغاشيما. لا أحد يعيش هنا، ولكن إليك لقطات من يناير 2023 لعمال البناء الذين يصلون إلى هذه الجزيرة، ومهمتهم هي بناء مدرجين في الجزيرة وبعض مرافق تخزين الذخيرة. كما كانت الحكومة اليابانية تدفع للصيادين المحليين للبقاء بعيدين عن هذه الجزيرة لأنهم يحولونها إلى قاعدة عسكرية. فالآن تقوم اليابان ببناء الجزيرة، ولكن أحد أغراضها الرئيسية يتعلق بتهيئتها لاستقبال الطائرات المقاتلة اليابانية والطائرات الأمريكية. كما قامت حاملة الطائرات الأمريكية هنا بإجراء تدريباتها حول هذه الجزيرة، لكنها الآن قادرة على التمركز في هذه الجزيرة، مما يجعلها أقرب كثيراً إلى هذا المحيط وإلى دولة واحدة على وجه الخصوص وهي الصين. فماغاشيما هي مجرد واحدة من العديد من الجزر التي يتم تجهيزها بالمعدات العسكرية التي يأتي معظمها من الولايات المتحدة، فهي جزء من هذه السلسلة من الجزر العسكرية، وهي جهد دفاعي أو هجومي اعتماداً على كيفية النظر إليها. إنها خط تمركز دفاع استراتيجي نجد في قلبه جزيرة تايوان، وهذا كان ما يشير إليه المسؤولين عندما قالوا من المرجح أن يكون هذا العام هو أكثر عام تحولاً في وضع القوة الأمريكية في هذه المنطقة منذ القرن الماضي. وهذا الخط هو رمز للتوترات المتزايدة بين القوى العظمى العالمية، وهذا ما يدفعنا للتساؤل: ماذا سيحدث في شطر العالم الآخر؟ وهل ستتمكن الصين من كسر هذا الحاجز وجعل القواعد الأمريكية تفقد قوتها، وبالتالي تراجع النفوذ الأمريكي في آسيا والمحيط الهادئ؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، فهذه الوثيقة من وزارة الدفاع الأمريكية، وهي بعنوان استراتيجية الدفاع الوطني للولايات المتحدة الأمريكية، والتي تتضمن أيضا مراجعة الوضع النووي ومراجعة الدفاع الصاروخي، وهي في الأساس تقرير تصدره أمريكا كل 4 سنوات، وهو يمنحنا فهما لما يفعله الجيش الأمريكي وما يهتمون به. ولكن هذا العام وجدنا هذه التقارير أكثر تفصيلا من المعتاد، حيث تركز الوثيقة كثيرا على الصين. لهذا تقول وزارة الدفاع الأمريكية أن الصين تظل المنافس الاستراتيجي لها والأكثر أهمية في العقود القادمة. لماذا؟ لأن البنتاغون يقول أن الصين ستستقوي على جيرانها لإعادة تشكيل المنطقة والنظام الدولي ليتناسب مع تفضيلاتها الاستبدادية. تجدر الإشارة أن الولايات المتحدة التي تنفق الكثير على جيشها قد وضعت قواعد نظامنا العالمي الحالي وكيفية التجارة مع الدول وتنظيم العلاقات فيما بينها وبين أمريكا. والآن نرى الصين تريد الإطاحة بالنظام الأمريكي للعالم عبر إنشاء نظام جديد قائم على أسس أخرى لطي قيم وقواعد الأمريكية. وما يخيف الجيش الأمريكي هو أن الصين تقوم بتحديث وتوسيع جيشها بسرعة، حيث ينمو جيش البحرية الصيني بسرعة لا تصدق، حيث ينشرون ما يعادل كل أسطول البحرية البريطانية جديدا بالكامل كل 4 سنوات. هل أنتم متخيلون هذا؟ فالبحرية البريطانية التي كانت أهم بحرية في العالم لقرنين من الزمن، لدرجة أنها سميت بالإمبراطورية التي لا تغيب عنها شمس بسبب كثرة مستعمراتها التي تتحكم فيها عبر أسطولها البحري، الصين الآن تنتج كل 4 سنوات سفن ما يعادل كل البحرية البريطانية الجديدة والقديمة. وهذا يعطيكم لمحة عن حجم التطور الحاصل حاليا في الصين، إنها تنمو بسرعة كبيرة.
بالتالي هذا التقرير يشعرنا بالقلق إزاء تنامي القوة العسكرية للصين، وهذا التوسع كان له نتائج على أرض الواقع، حيث تقوم الصين بإجبار جيرانها على التخلي عن أجزاء من أرضهم ومياههم، متجاهلين حدود المحيطات واختبار الصواريخ ومضايقة سفن الصيد في البلدان الأخرى، وبناء جزر اصطناعية في مياه دول أخرى كذلك بالقوة، واستخدامها كقواعد عسكرية في تلك الجزر، بالإضافة إلى تحليق الطائرات المقاتلة الصينية فوق المجال الجوي لدول أخرى وخاصة في تايوان دون إذن مسبق. وبالمناسبة هذه الجزيرة تدعي الصين أنها ملك لها رغم أنها دولة مستقلة منذ أكثر من 70 سنة، والتي تزود العالم بجميع رقائقه الدقيقة المتقدمة تقريبا. كل هذا معا يجعل الصين تتقمص الدولة الوحيدة التي لديها النية والقوة لتحديد النظام العالمي الذي تقوده الولايات المتحدة فعليا، وإعادة كتابة القواعد والمعايير العالمية، وهو ما جعل أمريكا تشعر بعدم الارتياح فيما بنته على مدار 70 سنة الماضية، والتي الصين حرفيا قادرة على تدميره في لحظة واحدة. لهذا وضعت أمريكا خطة للرد على الصين، خاصة وأن الجيش الأمريكي حاضر بقوة في آسيا، فلدى أمريكا حوالي 8,000 جندي في جزيرة غوام، ولديها أكثر من 100 قاعدة عسكرية في اليابان يعمل بها 21,000 جندي أمريكي في البر الرئيسي لليابان، و24,000 جندي آخرين في الأسفل هنا في جزر أوكيناوا اليابانية. وبالذهاب إلى كوريا الجنوبية ستجد 22,000 جندي أمريكي، ثم ستجد البحرية الأمريكية التي تعمل من هذا الميناء في سنغافورة كذلك. وهذا هو الوضع الراهن في آسيا منذ عقود. لقد كانت سياسة الانتشار العسكري الأمريكي هي الطريقة التي ضمنت بها الولايات المتحدة أمن حلفائها، وعملت في الغالب على المساعدة في تأمين المصالح الأمريكية. وقد حافظت الولايات المتحدة على تحالفات قوية في هذه المنطقة، وبصراحة كان البنتاغون مشتتا نوعا ما بأشياء عدة مثل نزاعات أخرى كالتي تحدث في الشرق الأوسط على مدار 20 العام الماضية. ولكن مع انتهاء تلك الصراعات ومع عسكرة الصين، تقول وزارة الدفاع أن هذا الوضع الراهن وكل هذه القوات في آسيا سيبقي الصين في الواقع في وضع حرج. كما قامت أمريكا بإعادة فتح قاعدتها في غوام، وينقلون الآن إليها عددا مهم من القوات، ولكن غالبية هذه الاستراتيجية لا تتعلق بجزيرة غوام، بل تتعلق بكل حلفاء أمريكا في آسيا. وأنا أتكلم عن الحلفاء الذين يتوافقون مع هدف الولايات المتحدة المتمثل في ردع الصين واحتوائها. لذلك دعونا نبدأ مع اليابان، والتي تعتبر من أقرب حلفاء الولايات المتحدة في المنطقة، فهي دولة تشعر بقلق عميق بشأن الصين الأكثر قوة ببحريتها الضخمة وطموحاتها للسيطرة على تايوان. ومن السهل جدا أن ننسى أن اليابان ليست هذه الجزيرة الكبيرة البارزة على الخريطة، بل هي في الواقع كذلك كل هذه الجزر الصغيرة، حيث تمتد هذه الجزر بشكل جيد على طول السلسلة إلى الأسفل، حيث تصل إلى دولة تايوان. كل هذه جزر يابانية. إذا نظرت إلى استراتيجية الدفاع الوطنية اليابانية، فسوف ترى شيئا يبدو مشابها بشكل لافت للنظر لما أعلن عنه في البنتاغون الأمريكي، وهذا يدل أن كلاهما يشعر بالفزع حقا بشأن الصين، وكلاهما على استعداد للعمل بشكل متناغم لردع الصين الأكثر عدوانية في المنطقة. لذلك يبدو الأمر هنا بتلك الجزيرة التي تحدثنا عنها في بداية الحلقة، وهي ماغاشيما، هذه القاعدة العسكرية الجديدة ومهبط الطائرات الذي سيستخدمه كل من الجيشين الياباني والأمريكي. كما نجد جنوبا هذه الجزر الأخرى، حيث أضفت اليابان مؤخرا صواريخ طويلة المدى وصواريخ مضادة للسفن، ومن المحتمل أنها ستضيف صواريخ كروز، وهي صواريخ يشترونها بشكل أساسي من الولايات المتحدة. وهذه الصواريخ تقع بالتأكيد في نطاق مضيق تايوان بجوار سلسلة الجزر المسماة أوكيناوا، حيث تتمتع الولايات المتحدة بوجود ضخم بعشرات الآلاف من القوات
بالفعل، كما أن اليابان لديها قواعد عسكرية هنا وتضيف المزيد من الصواريخ بعيدة المدى وأجهزة الإلكترونية للمراقبة ووحدات حربية للمنشآت العسكرية تهدف إلى تعطيل ومنع إشارات الاتصال على هاتين الجزيرتين هنا. وهي تضيف المزيد من الصواريخ بعيدة المدى التي يمكن استخدامها لمهاجمة الطائرات والسفن البحرية الصينية. وتنشر اليابان ما يقرب من 600 جندي على إيشيجاكي. أيضا وأخيرا لديك هذه الجزيرة العسكرية الأخيرة في سلسلة يونجوني، وهي أقرب جزيرة إلى تايوان، وهنا تضيف اليابان المزيد من وحدات الحرب الإلكترونية، تلك التي تستخدم للتشويش على إشارات الاتصال أو التنصت على اتصالاتهم. كما تعلمون، بجوار الصين تقوم اليابان أيضا بنشر المزيد من القوات هنا، لذا فإن هذا هو الجزء الأول من سلسلتنا. وعندما يقترن بالتدريب الذي تجريه اليابان وكذلك القوات الأمريكية لمحاكاة حرب الجزر والحرب البرمائية، فإنه يرسل إشارة قوية حقا إلى الصين بأن اليابان مستعدة للرد إذا لزم الأمر. كما يعمل هذا الخط أيضا كحاجز مادي يجب على أي سفينة أو غواصة صينية المرور عبره من أجل الوصول إلى المحيط الأطلسي، وهو خط يمكن لليابان التحكم فيه ومراقبته بسهولة. كما أنها تبني جدارا من الصواريخ وفق حسابات التفاضيل والتكامل التي تجريها الصين بشأن ما إذا كانت ستغزو تايوان أم لا، أو ستفعل أي شيء في المنطقة. حينها سيتعين على الصين الأخذ في الاعتبار هذا الجدار من الصواريخ الجاهزة للانطلاق بشكل عام. وهذا الوجود العسكري المتزايد على سلسلة الجزر هذه يمنح اليابان مزيدا من القوة وبالتالي القدرة على التحرك بأريحية أكبر. كما تمنح هذه الجزر اليابانية القدرة اللازمة للولايات المتحدة على مراقبة الاتصالات وتحركات القوات الصينية وأعدادها للتصرف بسرعة. كما أنها تمنحها القدرة على التمركز المسبق لقوات الإمداد في جميع أنحاء المنطقة، وهو ما يعد ميزة لوجستية كبيرة. ولكن كل هذا يأتي بتكلفة باهظة. فاليابان التي كانت في السابق دولة مسالمة بدون جيش ضخم تخطط في الواقع لمضاعفة إنفاقها الدفاعي، فهي تنفق أكثر بكثير على شراء الأسلحة أكثر من أي وقت مضى، ويأتي 97% من هذه الأسلحة تقريبا من الولايات المتحدة. كما تتغير الاستراتيجية جزئيا هنا مع اقتراب دول مثل الفلبين القريبة من تايوان، والتي تعتبر من الدول المطلة على بحر الصين الجنوبي. وتعرف الولايات المتحدة أنها بحاجة إلى تعزيز وجودها هنا، لكن الأمر ليس بهذه البساطة كما هو الحال مع اليابان، حيث كانت الفلبين مستعمرة أمريكية لعقود من الزمن، وهي منطقة حساسة للغاية. وحتى بعد التاريخ استقلال الفلبين حافظت الولايات المتحدة على وجود عسكري في الفلبين حتى التسعينات تقريبا، ثم طردت الولايات المتحدة في النهاية، حيث رأى الكثيرون أنها مجرد إرث دائم للاستعمار الأمريكي. ولكن الصين الأكثر عدوانية أصبحت تمثل تهديدا كبيرا لدولة الفلبين، خاصة إذا علمنا أن الصين تدعي أن كل هذا هو حدودها البحرية، إنه حرفيا خط من 9 خطوط صغيرة رسمه بعض المسؤولون الصينيون يدويا في عام 1948. وهذا الخط على خريطة يعتبر انتهاكا للحدود التي يعترف بها بقية العالم، والتي تمثل المياه الإقليمية الفلبينية. ولقد حصلت مؤخرا دولة الفلبين على حكم من المحكمة الدولية بأن المياه المقابلة لسواحلها تتبعها ولا تتبع الصين، لذلك هنالك صراع في المحيط. والآن تتعرض سفن الصيد الفلبينية بشكل يومي للمضايقات من قبل السفن العسكرية الصينية التي تهددها إذا لم تقم بمغادرة المياه. وأوقفت الصين مؤقتا جميع عمليات الصيد في بحر الصين الجنوبي، مما حرم الفلبين من القدرة على الصيد في بحر الفلبين الغربي الذي يعد وفق القانون الدولي ضمن مياهها. لكن الفلبين لا تستطيع تطبيق قرار المحكمة الدولية بسبب البحرية الصينية التي
تضايق سفن الصيد الفلبينية، ويقومون بتوجيه أشعة الليزر لمضايقة السفن الفلبينية وإصابتها بالعمى حتى تضيع في البحر وتخطئ مسارها. وهذا لأن الصين تحتقر كل جيرانها مثل الفلبين، والتي تعتبر دولة أصغر بكثير من الصين، وليس لديها حقا بحرية حتى قريبة من نصف ما تمتلكه الصين. لذا فهم الآن في موقف لا يحسدون عليه، فأما أن يختاروا بين التخلي عن سيادتهم وحقوقهم في صيد الأسماك وفي مياههم لجارتهم العدوانية أي الصين، أو الشراكة مع مستعمرهم السابق الذي قتل واغتصب نساءهم، وأنا أعني هنا أمريكا التي تعتبر الصين عدوتها. ويبدو أن الفلبين اختارت أمريكا، ولكن هذا غير واضح إلى الآن. كما تخطط الفلبين لتعزيز الوجود العسكري الأمريكي على أرضها للفوز في نزاع بحر الصين الجنوبي الذي بدأ في عام 2014، وقد سمحوا للولايات المتحدة بالعودة للمرة الأولى منذ 22 عاما للفلبين. وسيكون الوجود الأمريكي من الناحية الفنية في بحر الصين الجنوبي في المقام الأول، وسيتمركز على القواعد المملوكة للفلبين. ولكن يمكن للولايات المتحدة أن تطالب من القوات ببناء ثكنات ومنشآت عسكرية أخرى، ويمكن أن يكون لديها إمدادات مسبقة هنالك أيضا. كما أن الولايات المتحدة لديها قواعد هناك، حيث قامت الفلبين بتوسيع اتفاقهم مع أمريكا سنة 2022، مما يمنح الجيش الأمريكي إمكانية الوصول إلى 4 قواعد أخرى ليصل إجمالي عدد القوات في الفلبين إلى 9000 جندي أمريكي اختاروا مواقع استراتيجية شمال الفلبين، والتي بدورها تعتبر من الدول القريبة استراتيجيا من تايوان، وتساعد في سد الفجوة في سلسلة جزرها التي يخلقونها. وهذا يسمح لأمريكا الآن بأن تكون لديها وجود عسكري قريب جدا من تايوان، وتتدرب الولايات المتحدة بشكل وثيق جدا مع نظيرتها الفلبينية، مما يجعلها مستعدة للرد بسرعة كبيرة على أي هجوم على تايوان، مع صد التنين الصيني الذي يقوم بمضايقة صيادي الأسماك الفلبيني. حسنا، الآن تمتلئ سلسلة الجزر بالقواعد العسكرية الأمريكية، مما يمنح الولايات المتحدة وشركائها الإقليميين حصارا قويا على المحيط الهادئ، ويستمر على طول الطريق حول بحر الصين الجنوب. كما أن الوجود في سنغافورة يمثل جبهة موحدة للغاية، ولكنه لا يتوقف هنا، فمن المحتمل أن يكون الجزء الأخير من الاستراتيجية هو الأكثر أهمية، ويتعلق الأمر هنا بدولة أستراليا، وهي دولة تشعر بالقلق أيضا من الصعود الصيني في المنطقة. لذلك تم إبرام اتفاقية بين الولايات المتحدة والمملكة المتحدة وأستراليا تسمى أوكواس، وما يعنيه هو أن هذه الدول الثلاثة ستعمل معا لإنشاء قوة غواصات موحدة ستقوم بدوريات في المحيط الهادئ. وهذا يعني أن الولايات المتحدة تمنح تكنولوجيا الغواصات النووية الحديثة والأسلحة المتقدمة لسلاح البحرية الأسترالي، وهذا يعني إمكانية استخدام الولايات المتحدة والمملكة المتحدة غواصات وموانئ أستراليا التي يطلق عليها بيرث، وسيركب البحارة الأستراليون جنبا إلى جنب مع البحارة الأمريكيين والبريطانيين. وأثناء الغوص سوف يتعلمون عمليات النشر معا، وسيعملون معا، وسيتشاركون معلومات استخباراتية سرية. وهذا يعني أنه سيكون هنالك عدد أكبر بكثير من الغواصات التي تقوم بدوريات في هذه المياه. مع العلم تعمل هذه الغواصات بالطاقة النووية، ويمكنهم البقاء تحت الماء لعدة أشهر، ويمكنهم كذلك الذهاب في هذه الدوريات الطويلة حتى إلى تايوان وبحر الصين الجنوبي، ويمكنهم إغلاق نقاط الاختناق الرئيسية هذه وسد الثغرات الموجودة بين سلسلة الجزر أمام الخطر المتنامي للصين. والأهم من ذلك أننا يمكن أن نكون على يقين تام بأن الكثير من هذه الغواصات سوف تحمل أسلحة نووية، مما يضيف طبقة أخرى من قوة الردع إلى خط دفاع قوي بالفعل لأمريكا وحلفائها. وإذا لم يكن هذا كافيا، فإن أستراليا تقوم أيضا ببناء حظيرة دائمة لقاذفات القنابل الأمريكية B-52 هنا في قاعدة
تيندال الجوية في شمال أستراليا، حيث تحمل هذه القاذفات الأمريكية أسلحة تقليدية، ولكنها قد تحمل أيضاً أسلحة نووية. لذلك سيكون للقاذفات الأمريكية التي تحمل أسلحة نووية موطن دائم في أستراليا، وسيكون هنالك الكثير من المعدات العسكرية الأمريكية في المحيط الهادئ لضمان التفوق الأمريكي وعدم اللجوء إلى الحرب. بهذا تحافظ أمريكا على المارد الصيني داخل قمقمه، ولن يخرج خارج سلسلة الجزر العسكرية الأمريكية في المحيط الهادئ. ولكن يبدو أن للصين موقفا آخر، حيث تعتمد الصين على استراتيجية لاسترجاع تايوان، والتي تتمركز في قلب سلسلة الجزر المذكورة. وفي حال نجاحها في كسر هذا الطوق ستكون في مواجهة مباشرة مع الساحل الغربي الأمريكي مباشرة، والذي تعتبر كاليفورنيا عاصمته الاقتصادية، وهذا أسوأ كوابيس أمريكا خلال هذا العقد. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول، والتي تبث كل يوم ثلاثاء وجمعة على الساعة 7 بعد الزوال بتوقيت مكة المكرمة.